السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي العزيزات في هذا اليوم في المقر النسائي لمرشح الدائرة الأولى السيد المحامي خالد الشرطي. طبعا أرحب في وجودكم اليوم معنا. طبعا هذا الوجود يعزز ويؤكد حضورك أنت أيتها المرأة الكويتية في مجتمعك وحقوقك اللي طالبين فيها. احنا لما نقول الكويتية تطالب بحقوق السياسية، انا ما اقول او كلنا نتفق ان احنا ما نقول فقط الحقوق السياسية، انما هي حقوق ومطالب وتطالب فيها المرأة الكويتية في كل مواقع الحياة، سواء كانت المرأة ربة بيت أو كانت امرأة عاملة أو عندها مثل ما نقول تجارة أو بزنس خاص فيها. أدي هذا الكلام وأقول لي نعم أنا كويتية وأنا لي حقوقي مو فقط السياسية إنما الاجتماعية والسياسية وكل حقوقي. رحب كذلك اليوم في أخواتنا من ذوي الاحتياجات الخاصة، هم عندهم أيضا حقوق ويطالبون بهذه الحقوق، وإن شاء الله بإذن الله كل من يصل إلى المجلس يكون مدافع لهذه الحقوق. يستضيف أيضا المقر النسائي للمرشح الدائرة الأولى السيد خالد الشرطي ناشطة سياسية، ناشطة في حقوق المرأة والسياسية والاجتماعية. هي غنية عن التعريف ونبيكم تفرحون فيها. هي السيدة الدكتورة خديجة المحني، ودي أعطي نبذة قصيرة عن سيرتها الذاتية تفرحوا فيها. الدكتورة خديجة المحني حصلت على دكتوراه من جامعة ساندرلاند في إنجلترا عام 2005 برسالة موقع المرأة في النظام السياسي الإسلامي، وهي أيضا باحثة في الفكر الإسلامي ومدربة في التنمية البشرية، ناشطة سياسية واجتماعية في حقوق الأسرة والمرأة، رئيسة الرابطة الوطنية للأمن الأسري، رئيسة لجنة إنصاف المواطنة الكويتية، عضوة في العديد من جمعيات النقل العام، شاركت بأوراق عمل في مؤتمرات وندوات وأدوات بعضها داخل الكويت وخارجها، ألفت 6 كتب وهي أيضا كاتبة مقال. نرحب بالدكتورة فلتتفضل بإلقاء كلمتها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين محمد وآله الطيبين وصحبه المنتجين. مساكم الله بالخير أخواتي العزيزات. بالنسبة لي الحالة السياسية المضطربة التي تمر بها البلاد الكويت العزيزة، برلمان 2009 يفترض أن ما يوصلنا إلى مثل هذا الوضع، لأنه هو البرلمان الأول الذي حظي بإقرار خطة التنمية الخمسية. أول ما نشأ البرلمان البلدي ما كان عندنا خطة. لما طالبنا صار عندنا خطة للتنمية لم نوفر لها الجو السياسي الذي يتمتع بهدوء نسبي، ما نقول هدوء كلي، لأن الهدوء الكلي ركود ووجود المعارضة البناءة ضرورة من أجل التنمية البشرية وتغير الوضع إلى الأفضل. اللي حصل جو الصراع التنافسي المتأزم
الذي عطل مسار التنمية عندنا. كل طرف يبقي دائما على الطرف الآخر. أتابع وتتابعون معي من خلال الإعلام تقييم الوضع من قبل المرشحين. البعض يلوم الحكومة والبعض يلوم النواب السابقين. والحقيقة أخواتي الكل ملام، الكل ملام. الحكومة ملامة لأن هي صاحبة القرار، تفعيل القرار هيئة تنفيذية، ومن تبادر بقرارات تحتوي الوضع، تحرك عجلة تنمية. النواب أيضا حينما غلب الدور الرقابي على الدور التشريعي وتعسف استعمال الحق، كنت أتمنى وأنا أتابع الاستجوابات إنه يكون من بينها استجواب على تطوير التعليم، استجواب على تطوير الرعاية الصحية، استجواب على تفعيل أيضا قانون ذوي الاحتياجات الخاصة. قرروا القانون ولكن ما ولا تنفيذ ولا في تفعيل. فنملك كل شيء في هذا البلد الطيب، لكن إرادة التنمية مو موجودة. ومو فقط الحكومة ملامة ولا فقط النواب ملامين. حقيقة الملام الأول هو الناخب وإرادة المواطن والمواطنة الكويتية. خيار السابق لبعض المرشحين اللي وصلوا إلى ربما البرلمان ما كان خيار موفق. ما أقول بالنسبة لجميع النواب، هناك مخلصون، ولكن الإنسان المخلص والوطني والشريف شنو يقدر ينجز ويسوي إذا المناخ السياسي كله مناخ قلق وبعيد عن الإنجاز؟ البيئة البرلمانية السابقة لم تكن بيئة منجزة ولا بيئة تنموية. من أهم الملفات التنموية ليس تنمية الحجر، وإن كان عندنا التوقف صاير على مستوى الحجر والبشر، يعني جميع مجالات التنمية واقفة عندنا إذا بنقارن أنفسنا بدول الخليج الأخرى. ولكن تنمية البشر يكون في الأهمية، التنمية البشرية. ومن أجل أن الناخب يغير الوضع المقبل في برلمان 2012، أخواتي لابد أن يكون عندنا معايير صحيحة لكسر حالة الإحباط من أول شهر يناير. وأنا كل مجهودي على مستوى الإعلام أن أيها الناخب لا تقول ماكو فايدة. كثير من الأخوات والأخوان تلمست أنهم حتى ما يمارسون الحق. تغيير الحال لا يمكن أنه يكون هدية الإنسان ما يتحرك ولا يبادر، إن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة. إذا لابد يكون عندنا معايير يسألون شو نسوي بالمحرك. كل المرشحين يحجون خوش كلام، كلهم يتكلمون خوش كلام، يعطون مواعيد رائعة مثل ما كان الوضع سابقا. فعلى أي أساس إحنا نتحرك تحرك إيجابي ونغير الحال؟ لابد أكون معايير تساعدنا على كسر الحيرة والجمود والاختيار الصائب. كنا من أهم المعايير أن المرشح يعتني بالتنمية البشرية، يعتني بالوحدة الوطنية ويعززها، ويعتني بالتنمية البشرية يمشي بهالهدفين. ومن أهم بنود، هناك معايير كثيرة أيضا من هذه المعايير اللي تؤازر الكلام اللي راح شوية أتكلم فيه تفصيل، أنه لا تحتار إذا الكلام الطيب ما ساعدك على القرار،
أيها المواطن أيتها المواطنة، شوفوا سيرة المرشح. إذا كان نائب سابق شوفوا سيرته في البرلمان، كم من مشروع اقترحه، كم من لجنة حضرها، هل هو مواظب في اللجان البرلمان؟ هل اخترق حرمة القانون والدستور أم احترمها؟ والأمور واضحة والأحداث واضحة ما تحتاج إلى أي تفصيل. فإذا لابد أن نشوف حسن سيرة النائب السابق. بالنسبة للمرشح الجديد اللي ما دخل البرلمان أيضا له سيرة، وهذه السيرة في الحراك الوطني وخدمة المواطنين. أرجع أقول من أهم ملفات التنمية البشرية هو الدفاع عن حقوق المواطن بغض النظر عن الاتجاه الديني أو السياسي أو منطقته الجغرافية. الملف الحقوقي عندنا في الكويت فعلا يهدد المصالح الوطنية العليا عندنا من خلال تركيز نظر منظمات حقوق الإنسان الدولية والإقليمية في شتى الحقول الحقوقية، ابتداء من الملف القديم حقوق البدون إلى حرية التعبير. حرية التعبير صارت مسألة من المستهدفات، لأن التعبير صار ما يقتصر على الجرائد الورقية. هناك حقوق المغردين والمغردات وحقوق الناشطين في الفيسبوك وما شابه من وسائل الإعلام الإلكتروني. سيرة مرشحنا الفاضل تشهد بتاريخ ناصع في الملف الحقوقي على المستوى العملي والانتصار لأهل الحقوق. وممكن أنتم تسألون فيه مفردات كثيرة، سواء اللي أنجزها بنجاح واللي يتطلع أنه ينجزها بنجاح إذا وصل للبرلمان، وإن شاء الله يوصل. من الملفات الحقوقية اللي نحاول تكون نص نظر مرشحنا، وراح تكون موقع ربما لأسئلتكم الليلة. أنا اتفقت أنه أتكلم كلام مختصر وأترك المجال أنكم تتعرفون على أهدافه ومطالبكم عنده. من الملفات الحقوقية ملفات المواطنة كثيرة، سواء كانت متزوجة من كويتي أو متزوجة من غير كويتي بالفئتين، من غير محددي الجنسية أو من جنسية أخرى. المواطنة تحتاج إلى كثير من الحقوق ينبغي أن يتابعها مواطن مخلص، وحقوق صادق وحقوق جدير بانتزاع الحقوق. كتبنا بتواصلنا مع بعض النواب والنائبات أن ننضج قانون المقترح في قانون اللي هو قانون الحقوق المدنية والاجتماعية للمواطنة الكويتية. لما طبعا وصل هذا القانون صوتوا عليه 48 نائب ذكور وإناث، عطلتها الحكومة. رجعنا إلى الجد أنه العلاقة ما بين الحكومة والبرلمان مو علاقة تعاون، إنما علاقة تنافس. فكل واحد منهم إذا أراد أن يحقق مطالب للمواطنين ما يبي تكون بإيد الطرف الآخر. إذا أي طرف منهم شد حيله الطرف الثاني عرقله، وتضيع السنوات وتضيع الحقوق. قانون الرعاية السكنية صارت فيه تعديلات، ولكن للأسف هذا القانون، وهذا عتب على النواب أنهم ما تواصلوا مع مؤسسات المجتمع المدني الناشطة في هذا المجال. سكوا القانون قالوا لنا بعدين تعالوا
شوفوا اللائحة الداخلية على عكس الوضع بالنسبة لي اللي هو قانون الحقوق المدنية والاجتماعية. فمواطنة غير المتزوجة يشرط عليها أن يتيم لها أحد من أقاربها عشان يعطونا رعاية سكنية، أحد الأقارب من الدرجة الثانية أو الثالثة. إذا ما توفر لها هذا الوضع ما لها رعاية سكنية. طبعا سلفات للأب والأم حددوه بعمر 40، اللي تكون في حالة استحقاق قبل 40 هذا أيضا ما يشملها تقديم الرعاية السكنية. أيضا بالنسبة لي المواطنة اللي تحصل القرض، هم لاحظوا التمييز في القرض اللي أعطوها إياه، هو قرض مو منحة هي راح تدفع، ولكن المقدار بالنسبة للرجل 70,000 بالنسبة للمرأة 75,000. ونكرر دائما هل مواد البناء تباع للمرأة أرخص من الرجل؟ يكون تمييز الأم الواضح. اليوم شقة بعيدة في المناطق البعيدة مو أقل من 100,000 بل أكثر. وين الإنصاف؟ التعديل لم يرعى أبدا حقوق المواطنة. إذا الملف الحقوقي مفتوح ومفتوح من فعلا ناس جديرين بالمطالبة بالملفات الحقوقية. ومن الأمور المهمة اللي فعلا نناضل من أجلها أنه مثل ما الإمارات أعطت حق المواطنة الإماراتية أن هي تمنح جنسيتها لأبنائها إذا كانت متزوجة من غير إماراتي. مملكة البحرين تسير في هذا الطريق أيضا. ومؤخرا لم أتثبت من هذا الخبر، وإن كان سابقا المملكة العربية السعودية تمهد لهذا القانون وتعطي المواطنة السعودية بنظام النقاط. مؤخرا سمعت خبر بس ما صار عندي الوقت الكافي مع ضجيج الانتخابات اني اثبت انها اعطت. فاذا صح هذا الخبر نظل احنا بعد ما كنا سباقين في كل الميادين صرنا في مؤخرا الميادين على مستوى الاقليم الخليجي. اذا نحتاج الى خيار صادق منكم اخواتي الصادقين والمخلصين لخدمة الوطن وحقوق المواطنين. أنا أترك المجال الآن لمرشحنا الفاضل وتتفضلون بالأسئلة الحقوقية والقضايا الهامة اللي إن شاء الله نتواصل معاه في البرلمان 2012. كلمة النائب السيد المحامي خالد الشطي، وكل احنا نعرف من هو المحامي خالد الشطي، وهو من الناس الذين يحققون الحق. وكما قال الأمير أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام إن طريق الحق طريق موحش، فلنكن يا خواتي كلنا سالمين في هذا الطريق ونكون يد بيد مع المحامي المدافع عن الحق وانصاف المظلوم. نرحب بالاستاذ المحامي خالد الشطي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشرف الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وحبيب قلوب الصادقين محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. أرحب بكن جميعا، أرحب بالأخوات الناخبات، أرحب بالدكتورة الفاضلة خديجة المحميد. قبل أن لا أبدأ بهذه الكلمات أود أن ألقي كلمات حق في ضمير كل كويتي وكل كويتية في شأن الدكتورة خديجة المحميد. خديجة المحميد قد يسألني البعض بأن
ليش دائما تجيب الدكتورة خديجة المحميد في ندواتك الانتخابية؟ دكتورة خديجة المحميد لها فضل على كل الحركات السياسية في الكويت. دكتورة خديجة المحميد منذ السبعينات قبل 40 سنة كانت تساهم في الحركة الطلابية وفي الحركة النقابية، ولها فضل على كل الحركات الإسلامية في جامعة الكويت، في داخل الجامعة وفي خارج الجامعة. لها فضل كبير على المجتمع الكويتي في شؤون الالتزام الإسلامي وفي شؤون الحشمة التي لم يسبقها غيرها في الكويت إلا النادر اليسير. اليوم تمثل الدكتورة خديجة المحميد وتشرف الكويت في مؤتمرات بيضت فيها وجه الكويت، وجه المواطن والمواطنة الكويتية على أكثر من صعيد. أيضا تشارك في فعالياتها السياسية والاجتماعية في أكثر من مكان وفي أكثر من نحو. أيضا الدكتورة خديجة المحميد ما ردت لي طلب أبدا في شأن نصرتي الانتخابية. اليوم قد يكون وضعنا الانتخابي ولله الحمد وبجهودكم جميعا وضعنا الانتخابي ممتاز، إلا أن في يوم من الأيام يوم عز فيه الناصر أيضا خديجة المحميد كانت من أول المناصرات لنا في حملتنا الانتخابية. أرحب بكم مرة ثانية، وأيضا أحيي الحماس الذي يكتنف المرأة الكويتية في هذه الانتخابات واهتمامها في شؤونها السياسية واهتمامها في عملها الانتخابي، وأيضا اهتمامها في تقييم المرشحين والمرشحات لعضوية مجلس الأمة. هذا الاهتمام مو جاي من فراغ، هذا الاهتمام لأن الناخبة الكويتية تشعر بأنها مواطنة كويتية لها كافة الحقوق التي رسم الدستور حقوقها في خطوطه العريضة، إلا أنه مع الأسف الشريف مع الأسف الشديد أن حقوقها قد تم القفز عليها والتجاوز عنها في القوانين التي صدرت سواء من مجلس الأمة أو من الحكومة. أتمنى بأن اقتراحاتكم وآراءكم تكون مسجلة وتكون مكتوبة وتكون مطروحة أيضا بعد إذا الله سبحانه وتعالى وفقنا بالنجاح بأن تكلل هذه الطلبات وهذه الاقتراحات بعملية تشريعية داخل مجلس الأمة وليس فقط في الندوات الانتخابية. اليوم عندما نتحدث عن حقوق المرأة وصل فينا المستوى في الكويت أن نتكلم عن حقوق المرأة. بمجرد وجود هذا العنوان معناته بأن هناك قصور شديد في حق المرأة بالكويت. هل سمعت يوم من الأيام بأن في ندوة بالكويت تتكلم عن حقوق الرجل؟ ما سمعتوا ولا راح تسمعون، لأن فعلا هناك تجاوز على الدستور. لما الدستور يقول ويتكلم عن المساواة المقصود فيها أيضا المساواة بين الرجل والمرأة. اليوم احنا كل المشاكل اللي عندنا وكل الحقوق المغتصبة في شأن المرأة هو لأن احنا متجاوزين هذه المسألة ومتجاوزين المبدأ الدستوري والقيمة الدستورية والقيمة الإنسانية والقيمة الإسلامية والقيمة السماوية في كل الشرائع السماوية بأنها تساوي بين المرأة والرجل. اليوم لأن القانون يتجاوز هذه القيمة الدستورية، لذلك كانت اليوم هناك حاجة أن نتحدث عن حقوق المرأة. اليوم من أين أبدأ وإلى أين أنتهي في حقوق المرأة؟ أتكلم عن حقوق ذوي الاحتياجات الخاصة،
أتكلم عن حقوق المرأة الكويتية اللي متزوجة من غير كويتي، أتكلم عن حق المرأة المطلقة أو الأرملة، أتكلم عن الحقوق الاجتماعية. في كل الأمور، في كل الأمور هناك تجاوز صريح لنصوص الدستور، ومع الأسف الشديد بمباركة من السلطة التشريعية. طبعا لا أريد أن أبخس حق الأخوات أيضا المرشحات أو بعض أعضاء مجلس الأمة ممن ناصروا في المجلس السابق حقوق المرأة، وكانت هناك رؤية جديدة في شأن المرأة بالكويت، إلا أن كان هناك هجوما شديدا وشرسا في الواقع لإبطال أي حق من حقوق المرأة. ولو تلاحظون الجلسات تخلفهم عن حضور هذه الجلسة ووضع عراقيل في شأن إقرار هذه الحقوق، وأحيانا إزحام الجدول داخل المجلس حتى لا تحصل حتى على الذي حصلت عليه من هذا القانون، وإن كان هذا القانون أعلم بأنه مو فقط ما يلبي حقوق المرأة الكويتية. المسألة اليوم مو المرأة يجب أن تطالب بحقوقها، اليوم الدستور يدعونا إلى أن ننتصر إلى حق المرأة الكويتية إحقاقا لمبدأ العدالة والمساواة في الجنس البشري بين المرأة والرجل. اليوم عندما نتكلم عن المرأة الكويتية اللي عندها أبناء بدون جنسية، حقوقهم مهدورة، حقوقهم ما يحصلون على أبسط حقوقهم الإنسانية. اليوم عندما نتحدث عن ذوي الاحتياجات الخاصة، الاحتياجات الخاصة في الكويت يعني أنتم تعرفون طبيعة الاجتماعية بالكويت، اللي يهتم في الابن المعاق، في البنت المعاقة، في الأم، في الأبو، في الزوجة، في الزوج، اللي يهتم فيه هي المرأة. اليوم أين التشريعات اللي تكفل للموظفة الكويتية أو للمرأة الكويتية اللي تحميها من تعسف القانون الوظيفي في قانون الخدمة المدنية وترتيبه عليها؟ اليوم عندما نتحدث عن الأبناء والمدارس، الأبناء والمدارس كما تعلمون بأن الرجل أيضا بحكم عمله، بحكم انشغاله، بحكم طبيعة اجتماعية، أغلب الأمهات عندنا في الكويت هم اللي يتابعون قضايا تدريس وشؤون أبنائهم. أليس من حقهم بأن يأخذون فرصة معينة في السماح لها بأوقات الدوام بأوقات معينة بأن يسألون عن أبنائهم وبناتهم في المدارس؟ أيضا عندما نتحدث حتى عن حقوق المرأة في شأن حصولها على العلاوة الاجتماعية إذا تزوجت غير كويتي، حقوقها إذا كانت هي الحاضنة لأبنائها، لماذا تذهب العلاوة الاجتماعية إلى الزوج؟ اليوم نتكلم عن حقوقها في شأن الأمومة والطفولة والرعاية الصحية للمعاق. أيضا الجانب التشريعي متخلف عن هذا الشأن. لو كانت الطبيعة الاجتماعية أن الرجل هو اللي يقوم في هذا العمل كله لشفتوا القوانين تصدر لنصرة الرجل بدون أي مطالبة وبدون أي تحرك أصلا. ولكن أعاهدكم من هذا المكان بأن في سلم أولوياتي التشريعية أن تنصف المرأة الكويتية بكل حقوقها حتى تتساوى فعلا مع الرجل في كل حقوقه. اليوم حتى في مسألة القدرة على استخدام العمالة المنزلية هناك تفرقة. إذا بنتكلم عن تجنيس أبناء الكويتية، إذا بنتكلم عن الأحكام القضائية اللي القانون يخول للحكم القضائي بأن يبعد غير كويتي. زين إذا أم كويتية أيضا قاعد يبعد. زين إذا كانت المرأة الكويتية متزوجة بدون وصدر قرار بالإبعاد الإداري من وزير الداخلية أيضا يبعد. يعني تشتيت الأسرة بهذا الشكل وعدم احترام عاطفة وحنان هذه الأم والدوس على عواطفها بالأقدام
من قبل المشرع الكويتي دون أي خصوصية. اليوم خل واحد يرتكب أي جريمة بس لأنه أبوه كويتي ما يبعد. ليش؟ لأن هذا حفاظ على كيان الأسرة. بيقول لك الحفاظ على كيان الأسرة مبدأ دستوري. زين، الأم أوليست هي اللبنة الأولى في بناء الأسرة والحفاظ على أبنائها ومستقبل أبنائها في رعايتهم؟ اليوم عندما نتحدث عن القرض الإسكاني يعني بشكل فاضح، بشكل صارخ، بشكل متعسف، عينك أمام العالم بأن الرجل يحصل على 70,000 والمرأة تحصل على 45,000. يعني إذا في خبرة من شؤون عقارية من أي واحد يعرف في شأن البيوت، لأن هل سعر البيع للمرأة أرخص من سعر الرجل لما يشتري البيت؟ ولا هناك مساواة في الأسعار؟ هناك مساواة في الأسعار. يجب أن يكون هذا القرض الإسكاني أيضا هناك في مساواة للمرأة. اليوم أيضا إذا نبي نتحدث عن القصور التشريعي ما راح نخلص في شأن الحقوق المهدورة من قبل المشرع الكويتي في شأن المرأة. ولكن إذا جبنا وطبقنا الدستور وطبقنا المفاهيم الدستورية والمكتسبات والقيم الدستورية ما راح نكون بحاجة في يوم من الأيام. اليوم المجتمع الدولي أنظاره وكاميراته على المجتمع الكويتي، شئنا أم أبينا. اللي يبي يزعل خليه يزعل. المجتمع الدولي عينه على الكويت، ومن أولى النقاط هي حقوق المرأة الكويتية. وكما تعلمون بأن ما حصلتوا على حقوقكم السياسية إلا بضغط من المجتمع الدولي. وإلا إذا تبي تترك الأمور للرجل في الكويت وللنواب في الكويت، شفتوا كم مرة يسقط المشروع وكم مرة يتخلفون عن نصرة هذا الحق السياسي للمرأة. اليوم يجب أن يكون لكم دور، وما أحب أني أطول عليكم في هذا الشأن، ولكن يجب أن يكون لكم دور كبير في العملية السياسية القادمة خلال أسبوعين في الكويت. اليوم المرأة لها دور كبير في توجيه أبنائها وبناتها. اليوم لها دور كبير باختيار الأصلح وانتخاب الأنفع للكويت. في النهاية هذا البلد بلدنا كلنا، وهذا المجتمع يخصنا كلنا. اليوم عندما تشاهدون هذا التأزيم السياسي داخل الكويت، التأزيم السياسي في الداخل نتج عنه حل مجلس الأمة أكثر من مرة، استقالات للحكومة الكويتية أكثر من مرة، فساد سياسي من قبل الحكومة، فساد سياسي من قبل النواب، فساد مالي على كل الوجوه. أزمة حقيقية موجودة في الكويت، أزمة حقيقية موجودة في الكويت لا يستطيع أحد أن ينكرها، وقاعد تشوفونها يوميا في الأخبار، بالصحف، بالقنوات. هناك شلل شبه كامل للمسيرة السياسية داخل الكويت. أيضا لا يخفي عليكم بأن هناك مخاطر خارجية على الكويت. المخاطر الخارجية تحت عنوان الربيع العربي يريدون أن يشوهون الديمقراطية داخل الكويت. الربيع العربي عندما يحدث في مصر وفي تونس وفي ليبيا وفي البحرين وفي اليمن وفي غيرهم، لأن هناك عندهم دكتاتوريات، ما عندهم ديمقراطية، ما عندهم أبسط حقوق الإنسان، لذلك تثور الشعوب. ولله الحمد اليوم في الكويت هذه المسيرة الديمقراطية موجودة، ولكن ناقصة. بسواعد أبناء الكويت جميعا نستطيع أن نطور ديمقراطيتنا. اليوم وصل الحال بأن يكسر مجلس الأمة في داخل الكويت ويتم الاستيلاء عليه. اليوم وصلنا إلى أن رئيس الحكومة أيضا ما ينتقدون انتقاد سياسي، ولكن يصلون إلى الهجوم الشخصي عليه، وهو رئيس الوزراء السابق للحكومة الكويتية.
اليوم نجد حتى الأحكام القضائية إذا طلعت على مزاجهم يمدحون القضاء الكويتي، إذا ما طلعت على مزاجهم يعتصمون في ساحة الإرادة في قصر العدل. هذا معناته أن السلطات الثلاث الدستورية التشريعية والتنفيذية والقضائية يراد الانقضاض عليها، يريدون أن ينتهكون الدستور باسم الدستور ويتعالون على كلمة أهل الكويت المتمسكين بهذا النظام الديمقراطي. المخاطر الخارجية، احنا بعيدين كل البعد عن أن يتم تغيير الوضع في الكويت إلى الأسوأ، ولكن هذا يكون بحكمتكم، بإرادتكم، بوعيكم. اليوم تعلمون عن المشاريع الاتحادية التي كانوا في السابق يضمرون الشر فيها بالكويت ويعلنونها في الخفاء، يسولفون فيها. اليوم بالعلن يبون يخترقون حدودنا، يبون ينتهكون دستورنا، يبون هذه العلاقة الحميمة بين الشعب الكويتي والأسرة الحاكمة يبدون فيها في مشروع اتحادي في شأن الخارجية والدفاع. ولكن هذه المشاريع عندما تطرح من الباب الضيق في البداية، ولكن هم هدفهم أن يأتون من الباب الأوسع بأن يكون هناك عدم استقلالية للقرار الكويتي. كما وجدتم بأن إبان بداية الثورة البحرينية كان هناك موقف حكيم بأن لا ترسل الكويت قواتها لقمع الشعوب ولقمع المتظاهرين، ولكن شوفوا الضغط الشديد وصل إلى استجواب رئيس الوزراء وإلى الاعتصامات بأن إذا الحكومة ما تبي تروح إحنا نروح ونقتل الشعوب المتظاهرة والمطالبة بحقوقها. كانت هناك حكمة من سمو أمير البلاد بأن لا يرسل قوة تقمع الشعب في الشارع، بل أمر بإرسال وفد طبي وإرسالية طبية لمعالجة الجرحى ولمعالجة المصابين في هذه التجمعات. ولكن ما أرادوا لهذه القافلة أيضا أن تصل إلى أخواننا. اليوم أيضا من باب هذا الاتحاد يريدون عن طريق وزارة الخارجية ووزارة الدفاع والداخلية أن نساهم في قمع الشعوب. هذا القرار يجب أن لا يصدر من عندنا بالكويت. احنا نناصر الديمقراطية ولا نتدخل في شؤون غيرنا، لا مع هذا الطرف ولا مع هذا الطرف، ولكن قيم إنسانية، قيم الشعوب، ديمقراطيتها، دستورها، احنا اللي يحمينا في الكويت ان نكون متوازنين، وان شعوب المنطقة وشعوب العالم يحصلون على الديمقراطية وعلى مكتسباتهم الدستورية. اليوم اوعوا إلى مسألة في غاية الدقة والخطورة، وهذا دوركم كأمهات، دوركم كأخوات، كبنات، تستطيعون بأن أنتم بروحكم تقودون هذه المرحلة القادمة في التاريخ السياسي في الكويت. اليوم مرحلة خطيرة تمر فيها المنطقة. اليوم احنا في الكويت نقع في مثلث خطير جدا. اليوم نقع بين ثلاث دول كبار، العراق والسعودية وإيران. أي اختلال في هذا المثلث بعلاقاتنا الخارجية ما راح نحصل غير الوبال والدمار. يجب أن تكون علاقتنا حسنة مع السعودية ومع إيران ومع العراق. لا يجب أن تكون سياستنا مع دولة ضد دولة أخرى، كما حصل ذلك في مرحلة الثمانينات. وقفنا مع صدام وكانت نتيجتها الغزو في 2/8. يجب بإرادتكم أن ما توصلون عناصر ما تهمها سيادة الكويت وحريات أهل الكويت. لذلك اليوم مو مشكلة الدائرة الأولى فقط، اليوم قد تكون فزعة وطنية حقيقية لكل أبناء الشعب الكويتي، من سنتهم إلى شيعتهم إلى بدوهم إلى حضرهم، من الدائرة الأولى وحتى الدائرة الخامسة،
بأن تصل عناصر إيجابية جيدة تحمي الكويت من المخاطر الخارجية. أنا أشكر لكم حسن استماعكم، وأشكر لكم اهتمامكم، وأشكر لكم حضوركم، والحمد لله رب العالمين. أخواتي، نريد مرة ثانية نقول حياكم الله ويا مرحبا فيكم. شفنا شلون السيد خالد الشرطي المحامي مرشح الدائرة الأولى منطلقاته واضحة، منطلقاته إحقاق الحق ومستقبل واعد للأجيال القادمة بسيادة القانون، طالما أنه هو محامي وعارف في هذا المجال. فأرد وأكد مثل ما قلت في البداية، حضورك اليوم أنت أكدتي أن أنت عازمة على أنك تاخذين حقوقك كاملة بدون أي نقص. حطي إيدك بإيدنا وإن شاء الله راح نوصل لمستقبل لأطفالنا وأولادنا والأجيال القادمة مع سيادة القانون وإحقاق الحق للجميع. الحين الساحة مطروحة لكم لأي طرح لأي سؤال أو استفسار لضيفتنا الدكتورة خديجة المحميد أو السيد المحامي خالد الشرطي، فتفضل. مساء الخير. سؤالي حق الأخت خديجة والأخ خالد، يعطيكم العافية. قانون المرأة الإسكان، منتو حاسين إنه أبخس حق المرأة الكويتية الغير متجنسة، أتكلم عن الكويتية. القانون خدم الغير كويتية اللي خدت جنسية على الظهر الكويتي بالفلوس وتأمين مستقبلها ومستقبل عيالها، سواء كانوا كويتيين أو غير كويتيين. والكويتية المتزوجة من غير كويتي كأن المجتمع أو الحكومة المشرع حق القوانين كأنه قاعد تعاقبها على شيء، وكأنها هي فيها منة زي منا إحنا بنعطيك بيت مخفض التكاليف. ويمكن لا، لأن للحين الصورة ما هي واضحة. والقانون مال الإسكان للمرأة أبخس حق المرأة الكويتية كأنه يحدون المجتمع على الفساد. بتقول لي شلون؟ أقول لك إنه ما قاعد يشجع البنت إنها ترتبط بالأسرة. تقول لك باكر أنا الحين الحمد لله كل بناتنا متعلمات وكلهم الحين ما قاعد يكتفون بالشهادة الجامعية. يفكرون إنه تقول والله أنا ما تزوجت لل 30 أكمل لل 40 ما الحكومة تعطيني بيت. باكر حتى المرأة المتزوجة مع احترامي الشديد حق الحريم الموجودين كلهم، في بعض الحريم مو متزن عقلها، دقها سلف على طول. تقول لك والله انا مالي طولة بال على الريال اقضى الياده، باكر الحكومه بعد 3 سنين من الطلاق البائن حقها الحكومه تعطيها القرض او تعطيها البيت باختيارها. فاتمنى ان هذا القانون يؤخذ بعين الاعتبار انه يخدم المراه الكويتيه. القانون قاعد يخدم المراه اللي متجنسه سواء بالفلوس ولا بالبيت. شكرا. ما عندي شيء. إن يحبون يحبون. في أحد عنده سؤال؟ تفضل. السلام عليكم. يعطيكم العافية. ما قصرتم. سؤالي للأخ محامي خالد الشرطي على أساس الهيئة العامة لشؤون المعاقين. على أساس الهيئة توفر لنا الأجهزة كاملة. بس للأسف توفير العلاج بالخارج ماكو، توفير العلاج الطبيعي ماكو. انزين هذا وينه؟ حتى توفير المباني حق المعاقين لكن ما انشئوها. الشوارع بعد كل شيء يعني للأسف يعني أقروا القانون بس للحين
ما تحرك. فأرجو الاستفسار والتحريك القانون. يعطيكم العافية. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لقانون التعديلات اللي صارت على قانون الرعاية السكنية، تعديلات فيها مزايا كثيرة وغير منصفة. قانون الحقوق المدنية والاجتماعية تواصلوا اللجنة البرلمانية لشؤون المرأة، تواصلوا مع مؤسسات المجتمع المدني في برلمان 2008 وبرلمان 2009، وعطيناهم تقارير وعدلنا اشياء كثيره باعتبار ان المؤسسات متواصله مع الناس، تعرف الام، تعرف جوانب المشكله، كل مؤسسه من جانب اختصاصها تساعد على وضع بصمه. فهذا القانون اللي عطلوا اشبع، لكن قانون الرعايه السكنيه لا، ما دعوا اي مؤسسه من مؤسسات المجتمع المدني، سلقوا السلك ونادونا تعالوا ناقشوا اللائحة الداخلية. اللائحة الداخلية لها سقف أعلى ما تتجاوز أصل بنود القانون. القانون فيه عيوب كثيرة أختي، مو بس اللي أنت بتي لها أو اللي أنا ذكرتها، عيوب كثيرة موجودة في القانون، منها أنه المواطنة المتزوجة من غير كويتي تنتظرون لما يموت زوجها أو تتطلق بعدين تعطونها الرعاية السكنية. ليش ما تعطونها الرعاية وأسرتها موجودة ومتضامنة ومرتاحة؟ بعدين هذه مو منحة، هذا قرض، قرض راح يسترجعها، فالمفروض تمتع فيه وكامل عناصر أسرتها موجودة. كأنه نحث على الطلاق، الطلاق الصوري طبعا، وإذا كان بعد طلاق بائن هذا مصيبة، إن احنا ندمر حياة المواطنة مثل ما تفضلت كأننا نعاقبها. أصدرنا احنا تقرير وعطيناه لوزير الإسكان السابق أن الرابطة الوطنية للأمن الأسري ترفض هذه التعديلات جملة وتفصيلا، وتطالبكم بتعديلات أخرى أو قانون جديد للرعاية السكنية يحقق الرعاية الفعلية. الآن أنا ألتقي بالمرشحين والمرشحات بمقدار ما يسع الوقت اللي متعاونين يعطونا وعد انهم اذا وصلوا ويكشفون يتواصلون معنا انه يكون هناك قانون جديد او تعديلات فعلا منصفه للمواطنه الكويتيه. يعني احنا شغالين ان شاء الله على هذا الوضع. الله المعين. طبعا انا ارجع في الاجابه على هذا السؤال على اصل الموضوع، بأن يجب أن تكون هناك مساواة بين الرجل والمرأة في أي شيء. هناك طبعا مسائل فنية دقيقة في مسألة الرعاية السكنية في شأن الكويتية المتزوجة من غير كويتي أو من الكويتي المطلقة الأرملة. هذه تفاصيل فنية أعلم ومقتنع بأن هذه الجوانب لم تعالج في القانون اللي صدر من مجلس الأمة، وصدر بعجالة دون الاستشارة مع الجهات المختصة. بإذن الله هذه الأمور يجب أن تعالج في المستقبل القريب. أيضا في شأن إخواننا وخواتنا ذوي الاحتياجات الخاصة، احنا في الكويت تعودنا على هالشيء لمدة 20 30 40 سنة نطالب في قانون معين، بعد 40 سنة يصدر هالقانون. لما يصدر هالقانون كأن الواحد يقول لك بعد انتظر 20 سنة علشان يطبق القانون. مع الأسف الشديد القانون صدر في جوانب إيجابية جدا في شأن ذوي الاحتياجات الخاصة، إلا أن طبعا تنفيذه يتطلب أن تكون هناك متابعة وملاحقة لأداء الهيئة ولأداء الحكومة بإيصال عناصر إيجابية قوية تلاحق الأداء الحكومي وتلاحق أداء الهيئة. من الممكن بأن يطبق هذا القانون، ولكن هذا القانون فقط يوضع
لأن لإسكات الشعب الكويتي بأن والله عندنا قانون، عندك قانون وما تطبقه أيضا ما ينفع. عندك قانون تبي تكشف فيه في المؤتمرات الدولية بأن أنا عندي متابعة وعندي مساهمة في إحقاق حقوق ذوي الاحتياجات الخاصة، أيضا ما تنفعنا هالكشفة في المؤتمرات الدولية. هذا القانون عندما يوضع يجب أن ينفذ. من أجل تنفيذه يجب أن يكون هناك أداء حكومي متميز. إذا الأداء الحكومي ما كان متميز، وسيلته الدستورية هي أن تكون ملاحقة ومتابعة حقيقية في تطبيق هذه القوانين. أنا عندي عدة أسئلة أتكلم فيها بشكل سريع. يعني الأسئلة كلها بالمفهوم العام بأن يجب أن تكون هناك مساواة سواء في القرض الإسكاني أو في الحقوق الاجتماعية، وتقدير دور المرأة الاجتماعي ودورها في الأسرة يجب أن يقدر في التشريعات، ويجب أن يقدر في قانون الإسكان وفي قانون الخدمة المدنية. في سؤال يطرح في مسألة بأن شنو موقفك راح يكون من النواب اللي اقتحموا مجلس الأمة وواصلوا ترشيحهم في المجلس. طبعا أنا موقفي واضح من اليوم الأول بأن هذا تكسير إلى بيت الديمقراطية وإلى رمز الديمقراطية. اليوم مبنى مجلس الأمة مو مبنى عادي في الكويت. اليوم من خلال هذا المبنى تشوفون موجود على الطوابع، موجود على كروت المعايدة. اليوم هذا المبنى عندما يخترقونه بهذا الشكل هذا انقضاض على السلطة التشريعية وتكسير للدستور والقيم الدستورية. اليوم هذه السلوكيات يجب أن تقف داخل المجتمع الكويتي. عندك اعتراض اعترض، استجوب، اطرح الثقة، سوي كل وسائلك الدستورية، ولكن أن تصل فينا الأمر إلى خداع الشعب بأنه والله احنا كسرنا لأن هذا بيتنا كيفنا، مو انتم تقولون بيت الشعب رحنا ننكر. هذه المفاهيم طبعا مفاهيم لا تنسجم مع الديمقراطية، وكل من أخطأ يجب أن يتحاسب ويجب أن يحاكم ويطبق عليه حكم القانون في القضاء في هذا الشأن. أيضا في سؤال آخر من طبعا الأستاذ المحامي وده يتواصل معاكم ويكمل الندوة بكل الأسئلة بإجابة كل الأسئلة اللي مطروحة، لكن هو عنده ارتباط آخر. فعموم الفرصة بعد أن نرحب في المحامية عذرا الرفاعي، أيضا ناشطة حقوقية وللإنسان. راح تكون هناك إن شاء الله الأسبوع الجاي ندوة في مقر الدسمة. تواصلوا مع المحامي خالد حسين الشرطي في مقر الدسمة، وإن شاء الله كل الأسئلة اللي موجودة عندكم وخاطركم تأجلونها للأسبوع القادم بإذن الله. عموما أختي أنت نصف المجتمع يقولون، احنا نقول او انتم ترى تتفقون معي ان المرأة الكويتية لم تعد نصف المجتمع، انما اصبحت 3/4 المجتمع، فهي في كل موضع وفي كل مجال وفي كل موقف. احييك اختي الكويتية، انت امرأة فعلا في القمة. شكرا جزيلا مع ندوتكم اليوم في المقر المرشح النسائي للمحامي الناشط لحقوق الإنسان خالد حسين الشرطي. في اكو سؤال اخير بس في شأن ما رأيك في قرارات وزارة الداخلية في شأن شط المرشحين وأيضا أحكام المحكمة؟ طبعا
يعني هذا تخطط جديد من وزارة الداخلية بدأت في الحملة الانتخابية بقرارات الشق. فعلا أنا طبعا ما اطلعت على قرارات الشق، ما اطلعت على أسبابها، ما اطلعت على سبب شق المرشحين، ولكن أعتقد بأن المحكمة كانت أحكامها سواء عجبتنا أو ما عجبتنا، هذه أحكام قضائية يجب أن تحترم، كانت لنا كانت علينا، هذه الأحكام يجب أن تحترم برد أغلب المشطوبين. السؤال مو أن قرار المحكمة، السؤال بأن وزارة الداخلية عندما تشطب يجب أن تلتزم بالقانون. اليوم قانون الانتخاب وقانون الترشيح أوضح فيه عدة عناصر، بأن يكون المرشح كويتي أو كويتية عمره أكثر من 30 سنة، يقرأ ويكتب، أن لا يكون صدر عليه حكم مخل بالشرف والأمانة، وأن يكون مقيد بجدول الناخبين. إحنا يجب أن يكون هذا معيارنا. قانون لازم نسعى إلى تكريس سيادة القانون، هذا اللي يحمي بلدنا، اللي يحمي بلدنا ويحمي مجتمعنا وهو تكريس سيادة القانون. اليوم عندما نعلم بأن سبب شق بعض المرشحين وهو بأن مبتدعين بدعة جديدة بأن سمعته مو زينة، السمعة المو زينة هذا معيار فضفاض، يمكن سمعته مو زينة عندك، سمعة زينة عند غيرك. المعيار خلي يكون في أكو عليه حكم صدر يدينا بالشرف والأمانة أم لا. طبعا هناك اللي أدري عنه كان توجه سياسي بعودة كل المرشحين حتى تكون الانتخابات ما تكون مشوبة من البداية بالطعون، وحتى لا تكون هناك مشاكل اجتماعية سياسية داخل الكويت. كما تعلمون من يوم صدر قرار الشق انزلوا مباشرة أمام قصر العدل وأمام ساحة الإرادة، من خلالها يريدون يأثرون على الأحكام القضائية. احنا هذا الشيء اللي ما نبيه بالكويت. السلطة القضائية يجب أن تكون أحكامها أحكام محترمة، عجبتها الطرف أو ما عجبت الطرف الآخر في النهاية هذا حكم قضائي، لأن أي تشكيك في أحكام القضاء هذا يخل بالأمن الاجتماعي في الكويت. التشكيك بأحكام القضاء معناته كل واحد يروح ياخذ حقه من الثاني بيده داخل الشارع. اليوم نحن نعلم احنا انزعجنا من بعض الأحكام القضائية في مواقف سابقة، ولكن مو مستعدين نتكلم في انزعاجنا في شأن ندوات أو بالديوانيات. عندنا وسيلة بأن نستأنف الحكم، ما عجبنا الاستئناف نطرح تمييز الحكم. أما إن يكون وسيلة الضغط على الأحكام القضائية هي النزول للشارع، هذا ما يهدد الوضع السياسي داخل الكويت. هم يبون كل الأطراف يجب أن تخضع لهم، يريدون أن السلطة التنفيذية، السلطة التشريعية، السلطة القضائية تخضع لهم. طبعا هناك مسألة في غاية الدقة والخطورة. اليوم هناك انتهاك للحسابات المصرفية، وأنا أبديت وجهة نظري القانونية في شأن ارتكاب جريمة إفشاء سر المصارف الكويتية. طبعا أعتقد بأن إفشاء أسرار المصارف الكويتية يهدد الاقتصاد الكويتي، يعطي المستثمر عدم ثقة داخل المصارف الكويتية، وأعتقد بأنها أسوأ من جريمة خيانة الأمانة ويشملها الحظر، إلا أن أي حكم قضائي يصدر مجبورين بأن نحترم الأحكام القضائية. السلام عليكم، يعطيكم العافية على هذه الندوة. وأنا أشكر وايد السيد المحامي على الندوة هذه اللي تفيد المرأة، وأكيد أن المرأة هي نصف المجتمع،
والله يبارك له ويوفقه الدنيا والآخرة إن شاء الله. شاكرين له. بالنسبة للنقطة اللي تفضل فيها الأستاذ، اليوم واجب القضاء. إذا القضاء اختلت الثقة فيه فقدنا مرجعية جدا مهمة، مرجعية أخيرة للإنصاف والعدالة. اليوم قضية الميموني أيضا شاهد، وشفت الجرائد اليوم أنهم نازلين إلى الشارع يطالبون. حبيت أنا أستوضح بعض التفاصيل، لأن البعض يطرح يقول أنه إحنا لما ننزل للشارع إحنا ما نواجه القضاء، إحنا نواجه الحكم، لأن القضاء في محكمة أولى وفي استئناف وفي تمييز. الاستئناف والتمييز صاروا من أجل أنه تطبيق الحكم بشكل خاطئ على الموضوع. بالنسبة لقضية الميموني يتكلمون يقولوا مثلا أنتم مواقفكم مع الحق سواء كان هذا الشخص من طائفتكم أم لا، وينكم عن قضية الميموني؟ فأنا أسأل إلى أقصى حد هل ثبت من هو القاتل عشان تكون هناك مطالبة من الجميع أن القاتل يقتل، لأنه صراحة الوضع والمقاوم والتدخلات والأجندات الخارجية عشان قد يؤخذون أشخاص إلى أمن الدولة ويعذبون نفس مصير ميموني. فإذا هذا أمر هم لازم نحاول نستوضحه من أستاذنا الفاضل. طبعا في شأن قضية الميموني احنا لا نملك ان نبدي كل تعاطفنا وأسانا مع أسرة المرحوم الميموني. اليوم اللي حصل في شأن مقتل المرحوم الميموني وأخذه وتعذيبه ووصول التعذيب إلى حد القتل، طبعا موقفنا كان واضح منذ البداية بأن هذه أساليب مرفوضة وأساليب تعسفية وصلت إلى حد القتل من قبل بعض أفراد وزارة الداخلية. اليوم عندما نطالب بتطبيق القانون يجب أن يطبق القانون أيضا لصالح الميموني، لأن هذا أيضا لأسرة ولا أم ولا أبناء ولا إخوان وأخوات بدون شك قلبهم يكون محترق على ولدهم، خصوصا أن هذه العملية تمت عن طريق التعذيب. لا نملك إلا أن نقف مع أسرة وورثة هذا المرحوم. دعوتي في هذا الشأن أيضا لا تعني بأن يصادر حق القضاء بإصدار حكمه. اليوم القضاء أصدر حكم قاسي جدا وعادل في ذات الوقت عندما يحكم على 2 أو 3 بالحبس المؤبد. طبعا اليوم المطالبة بنزولهم عن قصر العدل مقابلين بالحكم المؤبد يبون حكم إعدام. طبعا احنا نتكلم عن القانون. القانون خلي اليوم يطالب في قصر العدل في ساحة قصر العدل اللي قاعد يطالب بأن لازم إعدام مو مؤبد، خلي يعدل القانون، لأن القانون يقول بأن المحكمة مخيرة بين الإعدام أو المؤبد، فاختارت المحكمة في سلطتها التقديرية لظروف ملابسات معينة نفسية أيضا أهل هذا المتهم اللي ارتكب هذا الجريمة، أيضا ظروف معطيات معينة. القاضي ارتأى بأنه يحكم بالحبس المؤبد، والحبس المؤبد ترى من الناحية القانونية بالكويت أيضا ترى مو أرحم من الإعدام، لأن الحبس المؤبد بالكويت مو نفس التشريعات الثانية. يعني في مصر لما نقول حبس مؤبد يعني 25 سنة ويطلع، بالكويت حبس مؤبد حبس مؤبد معناته انه يموت داخل السجن الى ان يطلع. فايضا العقوبة هذه عقوبة مغلظة ايضا كانت على المتهمين. الان تقدير العقوبة هذا كان في ميزان المحكمة. انا طبعا اتساءل على المعتصمين اسئلة ثانية.
اليوم احنا مرتبطين بتحالفات مع دول صديقة ودول شقيقة. أيضا قبل تقريبا 9 سنوات المتهم سامي المطيري أخذ سلاح كلاشينكوف وذهب إلى إشارة المرور قبل معسكر الأمريكان وقتل جنرال أمريكي. أنا شفت الدموع والبكاء بعين السفير الأمريكي بالكويت عندما قال اللي انقتل مو شخص عادي عندنا في حياتنا العسكرية. اليوم احنا أيضا مرتبطين بمعاهدات مع هذه الدول. هذه الدول أيضا مرتبطين حتى تحمينا من الأشرار اللي يبون يتسللون الحدود وينتهكون السيادة الكويتية. صدر حكم أول درجة بإعدامه. شنو كان رأيهم داخل المحكمة؟ بأن لا يهدر دم مسلم أمام قتله لواحد غير مسلم. هل هذا مبدأ قانوني؟ هل هذا مبدأ دستوري؟ غيروا الحكم وصدر حكم مؤبد عليه بالاستئناف والتمييز. ما اعترضنا، قلنا هذا رأي القضاء هو اللي يشوف. ولكن ما يصير بأن إذا الأحكام تصدر لصالح هذه المجموعة يقولون القضاء الكويتي نزيه، وإذا صدرت مو في غير صالحهم يطعنون في كرامة القضاء الكويتي. وينهم عن احتجاز ناصر أبل أكثر من 115 يوم؟ أعضاء مجلس أمة يطلعون بالقنوات ويقولون لا خل يحبس. وينهم عن حبس مدرس كويتي لمدة 7 شهور و7 أيام وآخر شيء تصدر عليه أحكام البراءة؟ احنا إذا نتكلم احنا قلبنا متروس في شأن هذه الأمور، ولكن احتراما للمؤسسات الدستورية وحماية للاستقرار في الكويت مو مستعدين ان نتكلم فيها بالشأن العام. بعدين قضية الميموني ما انتهت. اللي مو عاجبه حكم المؤبد يستطيع ان يستأنف. ما عجبه حكم الاستئناف انه يميز. هذه 3 درجات فيه، وقد يتعدل الى الاعدام، قد ان في التمييز يكون اعدام. ما عندنا مشكله، بل احنا كل تعاطفنا مع اسره الميموني ونطلب من الله العلي القدير ان يوفق القضاء لاصدار حكمه العادل تجاه المتهمين في هذه الجريمه الشنعاء. والحمد لله رب العالمين. أحب أقدم لكم زميلة الأستاذ خالد المحامي خالد حسين الشرطي، زميلته في المهنة المحامية عذرا الرفاعي، الناشطة أيضا في حقوق الإنسان والناشطة أيضا في حقوق المرأة. تفضل. طبعا شكرا لكم خالد المجلس أستاذ خالد من البرنامج. أنا اليوم مو في هنا بس يعني أنادي نساء اليوم إلى أن أقول لهم صوتكم أمانة. نستحق أن نعطي صوتنا لمن يمثلنا داخل المجلس بأمانة بجدارة، من يستحقها. احنا قاعد نلاحظ في الآونة الأخيرة قوانين تم تعطيلها. احنا محتاجين لدولة فيها تنمية، فيها قوانين تضبط هذه الدولة. إذا كان في تلاعب في القوانين، إذا كان في تأخر في هذه القوانين، وين احنا تطورنا فيها؟ الشغلة الثانية، في قوانين طبقت لكن للأسف ما قاعد نشوف تنفيذها. قانون ذوي الاحتياجات الخاصة، وأنا ما راح أتكلم لأن منهم موجود هني صار له 2 سنين مطبق في الساحة العملي، أي ساحة عملية مطبق في الساحة القانونية، لكن حتى الآن لم يتم تفعيل أي نص قانوني. ليش؟ هذه الحين شهر 2 راح يمر عليه 2 سنين. وهذين أبنائنا محتاجين إن نوقف معاهم. في قوانين جدا جدا محتاجينها، قانون الشفافية، قانون مخاصمة القضاء، قانون مخاصمة القضاء، عندنا قوانين أخرى كثيرة. أنا آسفة لأن أنا حاضرة هنا ارتجاليا بألقي كلمة حق أستاذ خالد. في قوانين كثيرة احنا محتاجينها لكن للأسف لم تطبق. في حاجة أخرى أحب أنوه عنها ودائما أنوه عنها لأن هذه مهمة لفئة معينة من الناس، لفئة المحاكم الجعفرية. للأسف حتى الآن لم يصل محاكم تمييز بالدائرة الجعفرية. ليش ما في محاكم في الدائرة الجعفرية؟ حتى الآن ما في قضاة مؤهلين من نفس الفئة
يتم وضعهم داخل هذه الدوائر، قاعد تصدر احكام غير شرعيه، احكام قانونيه لكن غير شرعيه. وين الناس اللي احنا قاعدين نشوفهم متفاعلين في تغييرها؟ في قوانين اخرى وايد احنا محتاجينها لتنميه البلاد، محتاجين ان قانون محاسبه المفسدين، قانون محاسبه الناس اللي قاعد تدخل وتضبط وقاعد ترتشي، نبي احنا نحاسبهم، المفروض تكون في قوانين. انا انا ابي اوصل لكم اياه من الشخص اللي قادر، احنا لازم ناخذ الشخص اللي يكون مؤهل، رجل قانون. استاذ خالد موجود، رجل قانون وفاهم بالقانون وله مسيره قانونيه طويله في مهنه المحاماه وله الكثير من الاطلاعات والابحاث القانونيه، فهو رجل جدير يستحق الوصول لهذا المجلس. انا من دائرته وانا اول صوت اعطيه حق استاذ خالد لانه يستحق انه يتحرك. شكرا لكم. شكرا جزيلا للأخت المحامية عذرا الرفاعي لهذه الكلمة الجميلة اللي احنا كلنا ان شاء الله نساندج فيها، وحياكم الله جميعا. بس تنويه انا مساعة شوي بخص حق الرجل، يوم قلت ان المرأة انت 3/4 دورك جدا مهم في المجتمع، واعطينا الربع حق الرجل، لكن صدقوني هذا الربع جدا مهم في حياة المرأة، لا نخذ حقه. تصديق حق الرجل، ورشحها رجل. فإذا في عندكم أسئلة، أعتقد السيد المحامي خالد سيد الشرطي في عنده مجموعة من الأسئلة يحب يجاوبكم عليها. طبعا الأسئلة قاعد تدور في شأن جدا مهم، ويدل على أن فعلا هناك مشكلة حساسة في المجتمع الكويتي، وهي موضوع المرأة الكويتية، موضوع البدون، موضوع المرأة الأم الكويتية لأبنائها البدون. طبعا هناك مأساة إنسانية لا تعلمون مدى هذه المأساة الإنسانية لهذه الفئة في المجتمع الكويتي. يعني عيشوا معي هذه المأساة بهذه الكلمات اللي أحب أني أقولها. حقوقهم مهدورة في شأن بأن اللي تبي تتزوج أو إذا يبي يتزوج ما يوثقون عقد زواجها إلا بحكم قضائي. إذا تبي تتطلق أيضا ما تتطلق أيضا إلا بحكم قضائي. اليوم إذا تبي تتوظف ما تتوظف لأنها ما عندها الجنسية. إذا تبي تروح للرعاية الصحية ما لها حتى الرعاية الصحية. إذا توفت أيضا ما تطلع لها شهادة وفاة. أي كرامة إنسانية نتكلم عنها ونتغنى فيها. إذا لا زواج ولا طلاق ولا وظيفة ولا معيشة ولا علاج ولا حتى شهادة وفاة. احنا عن اي كرامة نتكلم وعن اي قانون نتكلم اذا في وطننا اللي احنا سباقين فيه في احقاق الحقوق وفي المكتسبات الدستورية. اليوم عندنا اكثر من 100,000 يعانون هذه المشاكل. هذيلا بيننا في المجتمع. اليوم يجب ان لا نساهم في خلق جيل غير متعلم، جيل أمي في النهاية يبي يعيش بيننا في المجتمع. إذا كان غير متعلم وما نوفر له التعليم هذا بدون شك ما راح يكون عنصر صالح في المجتمع. اليوم نفس هذه الأمور، نفس هذه المشاكل المختصة في شأن إخواننا وخواتنا من فئة البدون يجب أن تحل بطريقة جذرية. أنا أقول هذا الكلام وأنا مسؤول عنه. كثير من أبناء البدون ومن بنات البدون عندنا في الكويت موجودين في الكويت قبل بعض أعضاء مجلس الأمة. اليوم موجودين بالكويت هذه الفئة موجودة، ولكن مع الأسف الشديد لاعتبارات معينة. واليوم الكاتب
أيضا عبد اللطيف الدعيش في جريدة القبس كتب ووضع إيده على الجرح في هذا المكان بأن أنتم تفرقون بين عرب الشمال وعرب الجنوب. اليوم اللي من أصول سعودية يتجنس، واللي مو من أصول سعودية إذا من أصول عراقية ما يتجنس. أكو أسوأ من هذا التطبيق الطائفي في قضية البدون؟ أكو أسوأ من هذه المسألة؟ مع أني أعلم وأطالب بحقوقهم وهم من كل الطوائف بالكويت سواء كانوا سنة أو شيعة، ولكن المأساة مأساة إنسانية ما هي مأساة طائفية، فهم قاعد يطبقونها وقاعد ينظروا لها بطريقة طائفية. اليوم عندما تتجاوز كل هذه المسائل وتتجاوز كل هذه الحدود الحكومة الكويتية وأيضا البعض في أعضاء البرلمان بأن فقط هذه القضية ما يتم التطرق لها إلا من أجل مصالح سياسية معينة. اليوم نجد هناك نظرة عنصرية، نظرة غير إنسانية تجاه هذه الفئة في شأن المرأة الكويتية اللي لها حقوق في شأن الوظيفة الاجتماعية، حقوقها الاجتماعية والاقتصادية. طبعا هناك قصور كبير في التشريعات كما أسلف. إذا نبي نتكلم عن القصور يبي لنا عن كل موضوع أكثر من ندوة، ولكن أعاهدكم نفس ما قلت لكم في البداية بأن هذه راح تكون على سلم الأولويات، وأن نوصل في النهاية إلى بر الأمان من أجل خدمة مجتمعنا ومن أجل خدمة المواطنين وحتى المقيمين على هذا البلد وعلى هذه الأرض الطيبة. عاش خالد عاش. في سؤال عن التفاوت في درجات الجنسية الكويتية أولى وثانية وما يترتب عليها من حقوق. طبعا من المطالب الحقوقية توحيد الجنسية، ما في أولى أو ثانية. هذه من المطالب الشاغة اللي يحملها مرشحنا إلغاء الفروقات في موضوع الجنسية. بالنسبة لي حقوق المرأة المتقاعدة مدرسة بالإضافة لحرمانها من الكادر لا يزال معاشها يراوح في مكانه. المفروض لموضوع الكوادر إقرار الكوادر أنه يكون مربوط بمعدل التضخم ويكون مستفيدين منه الجميع، بدل ما يعطون فئة كوادر وفئة يحرمونها منها. ما في إنصاف ولا في عدالة. أيضا هذه من المطالبات الحقوقية اللي إن شاء الله نحملها المرشح الفاضل. طبعا في شأن بنات الكويت وتسلمهم إلى وظائفهم، طبعا هناك تمييز واضح في تسلم بنات الكويت في شأن المناصب القيادية. بدون شك اليوم أول ما يقع الاختيار يشوفون بأن إذا في رجل يأخذ هذا المنصب القيادي فهو مقدم على المرأة. أرد وأقول بأن هذا سلوك عنصري وسلوك يفرق بين المرأة والرجل. يجب أن نكون يد واحدة بأن نقف ضد هذه الأساليب اللي مو قاعد تعطي المرأة حقها حتى في الوصول إلى المناصب القيادية. طبعا أنا بطرحي هذا أبيكم أيضا تكونون متفائلين. يجب أن تتفائلون، وهذا مو خيار عندنا، هذا واجبنا نتفائل. في النهاية البلد بلدنا والوطن وطننا والديرة ديرتنا والأرض أرضنا. مهما سووا ومهما قالوا احنا ما عندنا مكان ثاني غير هذه الأرض الطيبة. لذلك يجب أن نتفائل، مو خيار. يجب أن نتفائل ونتفاعل مع الأطروحات الجيدة، وبأياديكم يجب أن نصل إلى
المراكز الحساسة سواء في السلطة التنفيذية أو في السلطة التشريعية حتى تعم العدالة والمساواة بين كافة أبناء الشعب الكويتي. أنا ما أبي آخذ من وقتكم أكثر، أشكر لكم حضوركم، أشكر لكم اهتمامكم، وأشكر الجميع، وأخص أيضا بالشكر الدكتورة الفاضلة خديجة المحميد اللي عطتنا من وقتها ولبت هذه الدعوة. أدعوكم إن شاء الله في 2 فبراير أن يكون لكم الموقف الحاسم الغيور على وطنكم والغيور على حرياتكم ودستوركم، والحمد لله رب العالمين. أكيد. مع السلامة. يا جماعة أن الأستاذ محامي خالد السياسي راح يكون عنده ندوة الأسبوع الجاي في مقر النسائي في الدفة.